مرحبا فيكم، معكم أمين التاجر. أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من عرفته وشلون. قبل مرة سألت روحك ليش انترنت اكسبلورر هذا المتصفح القديم للحين موجود على جهازك وخصوصا في الدوام؟ هذا السؤال اللي للحين اليومكم ذي 3/4 العالم ما يعرفون يجاوبونه. والشيء اللي مرهق حق الأعصاب أن ذي الانترنت اكسبلورر على كل المشاكل اللي فيه من بطء ومشاكل ويشير للحين يستعملونه داخل الشركات. اليوم أنا أبي أجاوبكم وأبي أقول لكم ليش. أبي أقول لكم ليش عالم الشركات مو قادر يتخلى عن الانترنت اكسبلورر. طبعا كبداية النكتة المتعارف عليها في عالم الكمبيوتر، الوظيفة الرئيسية حق الانترنت اكسبلورر أن أنت تركب الكروم وعقب تمحيه. لكن بالصدق واقعا شنو المشكلة؟ انترنت اكسبلورر طبعا بدأ من زمان، نتكلم عن أكثر من 20 سنة، وكان وجوده طبعا انه هو ملصوق داخل الويندوز، تحصله ويا الويندوز دايركت من يعني البراوزرز الاساسيين في البدايه. والسبورت مال البراوزرز كان منفصل وكان مختلف، يعني مثلا كان عندنا نتسكيب قبل، كان عندنا انترنت اكسبلورر، عندنا اوبرا بعد، وعندنا اكثر من متصفح، وعقب يا الكروم. وهذول المتصفحين السبورت اللي داخل دعمهم حق بعض الشغلات اللي لها علاقه بلغه ال HTML اللي تعرض لنا اغراض على الشاشه كان يتفاوت من براوزر لبراوزر ثاني. بس الانترنت اكسبلورر كان متعارف عليه انه يعاني من قبل على عده اصعده. انزين، في فيتشر وايد مهمه نزلها الانترنت اكسبلورر وكانت متوفره بعد، يعني ان مسوينها بطريقه انه عادي تنتشر حق براوزر ثاني، لكن انشهرت بالخصوص داخل الانترنت اكسبلورر. هذه الخاصيه يسمونها الاكتيف اكس. شنو الغرض من الاكتيف اكس؟ الاكتيف اكس خاصيه تشبه وايد تقنيه لها علاقه بالجافا، يسمونها الجافا ابلتس. والفكره من الاكتيف اكس ان انت تقدر تسوي لك صفحه الكترونيه تشغلها عن طريق البراوزر، وهذه الصفحه تقدر توصل حق الموارد او الريسورسز اللي موجوده عندك داخل الجهاز مال الكمبيوتر مالك نفسه. يعني تقدر تكتب لك برنامج وتخليه عند الصفحه مالتك، واذا يدش اليوزر على ذي الصفحه باستعمال الاكتيف اكس يقدر يخلي ان الصفحه مالتك مثلا تبطل فايل داخل الجهاز مالك، تقدر تغير لك سيتنجز داخل الجهاز مالك. فهاي الشغلات نقدر نسويها عن طريق ذي القطعه اللي نسميها الاكتيف اكس. طبعا الحين احنا ذكرنا محاسن الاكتيف اكس، بس تقدرون تفكرون بطريقه مو زينه. اكيد مثلا برنامج مالوير او حتى من الشغلات اللي يسوونها الهاكرز يقدرون عن طريق الاكتيف اكس يستعملون هاي التكنولوجيا ويسوون دامج مثلا، او يضرونا احنا كافراد نستعمل الانترنت اكسبلورر. وبهاي السبه الاكتيف اكس سمعته جدا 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 سيئه، خصوصا في الشركات اللي تعاني من موضوع السكيورتي. ليش؟ لأنه ما عليك إلا أن تسوي لك صفحة معينة تغيرها بطريقة معينة، وبعدين إذا في واحد مشغل أكتيفكس على الانترنت اكسبلورر ماله يسمح لك حق البرنامج مالك السيء أنه يشتغل على جهازه بس لأنه بطل الصفحة، ويقدر يبوق ملفاتك مثلا، أو يقدر يسوي لك الكثير من المشاكل. انزين، الحين احنا قاعدين نتكلم عن مشاكل الاكتيفكس. الواحد يسأل نفسه ليش اليومكم ذي الأوادم مو راضين يشيلون الاكتيفكس؟ الحل، أو خلينا نقول الحلول اللي تستعملها بعض الشركات حلول مضحكة. واحدة منها إن أحيانا في بعض الشركات يقولون إن إحنا بدل ما ننزل برنامج معين ونعاني في سالفة إن نطرشه حق اليوزر ونقول له مثلا ركب هاي الفيرجن المعين، هاي الإصدار المعين، نقدر نخلي بعض البرامج مالتنا موجودة على هيئة صفحات إلكترونية. فبالتالي إذا يجي يوزر يدش على الصفحة نقوم نغير السيتنجز مال جهازه دايركت. فهذين الشركات طبعا تفضل ان تكون العمليه لها سلسه واسهل، يعني بدل ما تتعب اليوزر تقول له سوي انستليشن وركب برنامج وعاني من هالامور، دش الصفحه بس والصفحه راح يسوي لك كل شيء. لكن في نفس الوقت قاعدين يعرضون الافراد اللي عندهم والمستخدمين حق اكبر مشكله موجوده في العالم اللي هي موضوع الامان السيبراني، لان تقدر تستغل موضوع الاكتيفكس ويسوي فيه مشاكل كبيره. طبعا هذا الاكتيفكس المضحك ان الحين الاكتيفكس صار مو بوايد مهم نفس قبل. في السابق كان الاكتيفكس ومجموعة برمجيات في نفس السياق تقريبا. الحين في عندنا شغلة يسمونها الكروميوم نيتيف كلاينت اللي موجود داخل الكروميوم انجن. عندنا حتى الجافا، يعني حتى طريقة الجافا ابلتس، البرامج اللي ما تشتغل الا بالجافا، اللي يذكر ايام الشات اللي قبل على الشاشة على صفحات البراوزر، كان يستعمل ذي تقنية الجافا ابلتس. هذولين بعد ازيد سكيور من الاكتيفكس نفسه، مع انه يعانون بعض المشاكل. وجود ال HTML5 الحين حلانا من وايد مشاكل لها علاقة بالاكتيفكس. يمكن تتذكرون المرحوم الفلاش كان مهم قبل لأنه ما كان عندنا HTML5. فالفكرة من HTML5
ان الحين البراوزرز كلهم الجداد قاعدين يتفقون مع بعض انهم يصير في مثل ما اقول اكسبيرينس ستاندرد، اكسبيرينس صايره اكثر يعني موجهه حق اليوزر، تكون اكثر ستاندرد، تكون مرتبه ازين. فاللي بقول لكم لا تستغربون اذا الحين تشوفون انترنت اكسبلورر موجود عندكم في الشركات، مع ان مايكروسوفت من زمان متبريه منه وتقول لكم انه خلاص ما نبي نسوي له سبورت. انزين، لكن يستعملونه لانه اسهل حق بعض الشركات اللي تبي تغير السيتنجز مال الاجهزه، او تبي تساعد ان اليوزرز مثل ما نقول يعني يحصلون طريقه اسهل انهم يستعملون انظمتهم اذا كان الموضوع له علاقه في سيتنجز. طبعا بحط لكم بعض الريفرنسز مثل ما تشوفون هني من صفحه MSDN مالت مايكروسوفت حق المطورين. وخلوني اسالكم، شنو اكثر برنامج تكرهونه في الشركه مالتكم اللي يتطلب ان تستعملون ActiveX؟ اشوفكم الحلقه الجايه.